شو التقنية اللي قالوا لك إياها والله يعني حزمة نوعية الجدار وكذا توفر شو موفر عليك بعطيك انتاج شغلات طبعا كلها مدروسة. عندنا كان زراعة، كان عندنا بأيام ما يصير حصاد العدس والكرسان الحرات يضلوا يخرجوا الأرض يفلحوها، لما تيجي السنة الجاية تلاقوها مفتوحة يدوها بالحد للدار علي طبعا. بقر كان اليوم اختلف الجو، واختلفت الوضع كلياته. الآلة ريحت الإنسان ووفرت عليه ماديات كثيرة بغض النظر بتفحمه، لكن برضه وفرت عليه إمكانية الوقت. كان الزمن مش هين يعني، ولا لما بقعد بالحقل شهر ولا 20 يوم بينما بقعد ساعتين. هاي شغلات انتم عارفين انه اكثر راحه واكثر حتى انتاج. كان يعطي الدنيا قبل الطار يعطي 250 كيلو على الحراث القديم. حاليا والله بيعطي لما بيجي تقدير بيعطي 400 700 بيعطي، خاصه في الاراضي مثل هاي انا الارض هاي زرعتها قبل سنه اعطاني كلهم 550 كيلو. طبعا حاط 10 كيلو للدرهم الواحد بس و10 زمان. اليوم احنا حطينا فيه 13 او 14 كيلو. لكن عمليه الامطار كل ما لها بتخف احنا نحكي فيها خلال الاربع سنين او الاربع 10 سنين اللي احنا فيها، كل ما الامطار بتخف تدريجيا، ومرات بتنقطع من شهر اثنين تلاقي مثلا 15 سنين ما فيش ولا مي. ومع ذلك احنا عندنا ارض بتعطي، لكن عطاها الحمد لله يعني بصير مصاريف. عوشت هاي الشغلات اللي